مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد، معكم ودنوري كالعادة في réaction جديدة. وتوا جبت لكم صاحبي titre ليبي، تحية لاخوتي ليبيا في كل مكان، نحبكم برشا شباب. The king is back صاحبي، تعرف شكون ال king؟ MD مهدي. الحمد لله على خلاص وحلك يا bro، توحشناك اقسم بالله توحشناك برشا، وال scène الليبي توحشك برشا صاحبي. اسم ال titre العودة retour، هبط البارح صاحبي، تويك قريب يعمل 70,000 vues على اليوتيوب، 13,000 j'aime، 4 دقائق و48 ثانية. باش تسمع 4 دقائق موسيقى، باش تسمع 4 دقائق موزيكا. bro توحشناك صاحبي، برا نبدي وما نطولش عليكم، انا بيدي نحب ناس برا بابا برا. اي اي اي. D-Way Records, bitch. اي. Yo, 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 yeah. كليب صاحبي كذا على الاخر، باين من ال qualité. Yeah. توحشناها اليه يا bro. اي تلفز والدنيا وديكور، شوف المايك وين حاطه. ريتو ال clip bro، تلفز برشا. واحد قال لي ما عادش تحبس برشا bro، انا قاعدين نسمعوا نعمل في réaction bro. تعرف بعدين réaction؟ تحليل وردة فعل صاحبي، معناها لازمني نحبس على كل barre على كل موضوع باش نركزوا bro مع بعضنا. كنت تحب تسمعوا titre وحدك برا bro لل chaîne نتاعو واسمعوا وحدك، مع كل احتراماتي للناس الكل صاحبي. يغيظني كي نشوف commentaire ات هكاك، تنحطوا نتفرجوا فيه مع بعضنا وما رياكتيش انا bro هكا هاو فاهم. برجولية ساعات commentaire ات غباء نحسهم bro. جعكم اللي كان غايب وانا اللي كان حاضر، وقت يطيح يطيح الشاطر، لا في البال لا في الخاطر. اللي ما يبربكش يقدي واللي ما يقديش غابر. كانت شلات محاكمة دات شلات كتر عنابر، من هذا المنبر الى كل المنابر. 2025 سامحيني يمي ولدك رابر صغري. عايشين 25 سامحيني امي ولدك rapper bro. sinon ملا دخله وملا. شوف اللقطة ذي عجبتني صاحبي، MD مهدي تلافس بحذاه bro كسح على الاخر صح، اقسم بالله. تشوف مواضيع bro، تشوف مواضيع كسحين على الاخر صح والله. زوز تلافز مكسرين، الباب متاع كرهبة في السطح، وشوف من بعد كيف باش يدخل المايك. شوف بالله شوف، هوب ريتها اللقطة ذي bro، كسحة على الاخر زادة صح. واسمع الدخلة صاحبي اسمع. جعكم اللي كان غايب وانا اللي كان حاضر، وقت يطيح يطيح الشاطر، لا في البال لا في الخاطر. اللي ما يبربكش يقدي وقت اللي يطيح يطيح الشاطر، لا في البال لا في الخاطر bro. واللي ما يقديش غابر. كانت شلات محاكمة دات شلات كتر عنابر، من هذا المنبر الى كل المنابر. 2025 سامحيني يمي ولدك راب. عجبتني هذيا bro، عجبتني على الاخر. من هذا المنبر لكل المنابر، على الجيل 25 سامحيني امي ولدك rapper bro. اي بابا. صغري تحسبني امي بنبدا الرسام لما كابر، كنت راح في سبيلهم عابر، نتفرج على اولاد الاكابر. الوقت يفوت وقاعدة عندكم زدانية، نجفع كل ما تفهمش حتالة البشرية وحتى كلمة. أوه يا صاحبي، اي بابا نحب نسمع bro، نحب نسمع MD مهدي bro. اي بابا هذا هو اللي كنا نستناو فيه. صورة بيا نظيفة تحسبني امي بنبدا الرسام. ايش نرجع نسمعوا الكل مع بعض bro، نسمعوا الكل مع بعض bro. اوه بالله. جعكم اللي كان غايب وانا اللي كان حاضر، وقت يطيح يطيح الشاطر، لا في البال لا في الخاطر. اللي ما يبربكش يقدي واللي ما يقديش غابر. كانت شلات محاكمة دات شلات كتر عنابر، من هذا المنبر الى كل المنابر. 2025 سامحيني يمي ولدك رابر. صغري تحسبني امي بنبدا الرسام لما كابر، كنت راح في سبيلهم عابر، نتفرج على اولاد الاكابر. لقيت روحي في سبيلهم عابر، نتفرج على ولاد الاكابر bro. اسمع البيران واسمع كريمات واسمع التكنيكات وشوف الكليب، ملا كليبات bro. تفوت وقاعدة عندكم زدانية، نجفع كل ما تفهمش حتالة البشرية، وحتى كان مكسورة بيا نظيف النية والعقلية، ومعش وقت دسات مشكب على البيفات بالحية. مع عشوة قديساتهم شكب على البيفات بالحية bro، ملا barre يا bro. sinon صاحبي بالرسمي رجعة قوية صاحبي، والله رجعة قوية bro. يا مكفاها تمر، تشلفيت من الواقع على المر، تشلفيت من الدولة اللي تطب والقديم قانوني جر. خليتوني كل يوم نسكر ونتفرج على القمر، خليتوني أول مرة نفكر نمشي شق البحر. خليتوني اول مره نسكر ونتفرج في البحر، في القمر. حبيتوني اول مره نمشي ونشق البحر bro. يعني bro من الوضع وال système رجولية bro. توحشنيك يا MD مهدي. توحشنا ال paroles هذوما وتوحشنا التكنيكات هذوما. كنت تمشي بالباهية فجأة كلها تولي ضدك، صح. كنت تمشي بالعيبة كلها تعزك كلها تودك، صح. لحظة. الطب والقديم قانوني جر، خليتوني كل يوم نسكر ونتفرج على القمر، خليتوني أول مرة نفكر نمشي شق البحر. كنت تمشي بالباهية فجأة كلها تولي ضدك، صح. كنت تمشي بالعيبة كلها تعزك كلها تودك، صح. باهية ذي، كنت تمشي بالباهية كلها تولي ضدك، كنت تمشي بالعيبة كلها تعزك وتولي تحبك bro. كل ما تبي تقدم 100 خطوة لتالي تردك، يا خليك قد كلامك يا خلي كلامك عقدك، ناسي كل حد زهايمر. خليك قد كلامك ولا خلي كلامك عقدك bro. اوه يو لكن كلهم يعرفونا يحسبونا نجيهم ونطبلوا لهم كان دعمونا. لا. روحنا يا خونا جانا نذكروا في اللي نسونا، اللي يحب نفرح بالطلعه والمتشمت غطى سنونا. هم قالوا والمتشمت تغطت سنونا يا bro. رجعت لكم يا صاحبي، هذه باهية. الحمد لله على خلاص وحلك يا bro، والله توحشناك يا bro، والله برشا زين. حد زهايمر لكن كلهم يعرفونا يحسبونا نجيهم ونطبلوا لهم كان دعمونا. لا. روحنا يا خونا جانا نذكروا في اللي نسونا، اللي يحب نفرح بالطلعه والمتشمت غطى سنونا. والله عجبتني هنا، روحنا يا خونا، اللي يحب نفرح بالطلعه واللي شامت تغطت سنونها bro. ما قالوا طاروا واحنا قاعدين في مكاننا، وكيل النيابة في الغابة رشاوي عبا، كل واحد يبروح في مكاننا شادة ظنا. القاضي تقول سانتا كلوز يهدي في الحكم اللي يحبه، انت بنصفح درس وانا بلساني ندرس، ما تخونش وحرص حتى ما تغلطش تخلص. يخدم من البيت زاد bro، تحياتنا برجولية اللي يخدم من البيت، تحياتنا. نسمع اللقطة ذي. كل النيابة في الغابة رشاوي عبا، كل واحد يبروح في مكاننا شادة ظنا. القاضي تقول سانتا كلوز يهدي في الحكم اللي يحبه، انت بنصفح درس وانا بلساني ندرس، ما تخونش وحرص حتى ما تغلطش تخلص. مش لازم منك تخاف لكن لازم ما تخنس، ما بين وما بين العين اللي مش طايحة تفنص. تبدا بالقدر وبعدين تتحول نيسكا، ولاد القصرية وكل يوم غطسة بفيزكا، في الشارع ما تشوفهاش لكن في النت يتحول نينجا، ولاد شارعي كلهم تموا من نادر قرباج للبيتزا. في الشارع ما تريشو اما ورا يتحول bro. تبدا بالقدر وبعدين تتحول نيسكا، ولاد القصرية وكل يوم غطسة بفيزكا، في الشارع ما تشوفهاش لكن في النت يتحول نينجا، ولاد في الشارع ما تشوفهاش لكن في النت يتحول نينجا bro. راني كروها يولي ساموراي bro. كلهم تموا من نادر قرباج للبيتزا. الله يرحم تريس بدينا الصفحة بدوة جديدة، تلقاها عند المهدي ما تلقاهاش في جريدة، هادي ونعرف تلقاها عند المهدي ما تلقاهاش في جريدة. فاهم حتى مع العقول مريضة، قريب نكتب لك قصيدة ولا العكس تجيك تعويضة، وعقلي يفكر كل يوم من كتر تفكير ندل في راسي فايت النوم، اللي ما صارش يصير كم بندير لرخيصكم صوم، اللي في الراس يطير بيرو ملوح في لامون، كنت تسمع الصوت مكتوم، كل وقت وليه وقته كل شخص وليه حساب، كل وقت وليه وقته كل شخص وليه حساب bro. ذكرى تقعد ذكرى الفكرة ناسين يوم الحساب، والله يرحم اللي مات وربي يهدي باقي شباب، بخطف احبس عيب اقتل طرابلس يا ود الذئاب، درت شباب بياض اقول اللي مات مات على راحة، ما يرخيش الكرسي حتى كان طلعت راحة. لا. ما يرخيش الكرسي حتى كان طلعت روحها bro. برجولية bro، هي تسمع في برشا موزيكا، تسمع في برشا تكنيكات كاسحين صاحبي والله. توجه الشباب خلاه تركب فيها مسموحة، خطابات مؤتمرات واحد مريض يرعب راحة، هو في حاضر اخي راحة وانت في حرب سلاحك شاد، تحسب في الوقت اللي فات تحسب كم من صاحب مات، تحسب كم تحسب في الوقت اللي فات، تحسب كم من قديه من صاحب مات، من حد تترش كم من زار ترمى على الاولاد، تحسب كم من جثة طاحت راحت وتشهد العباد، تحسب كم من جونتا راحت طاحت وتحسب العباد bro. صح. جايكم نغلي غل وحنشرك الكتاب، معقول ان المسؤول بدل الحل يعطي في اسباب، كل اربع شوارع بد الجزيرة الله يبارك تخدم البلاد، مليارات اغتيالات تصفيات ود الذئاب، واللي يطلع فيكم راجل فترة قصيرة يصفوه، والراجل اللي تصف واللي يطلع فيكم راجل فترة صغيرة يصفوه bro. اي كيف اسباب، كل اربع شوارع بد الجزيرة الله يبارك تخدم البلاد، مليارات اغتيالات تصفيات ود الذئاب، واللي يطلع فيكم راجل فترة قصيرة يصفوه، والراجل اللي تصفى فيكم زيده فترة وتنسوه، كم حد في الشلة تنسوه، كم حد في الطواجين حشوه، دي اللي ريتها bro محليها، وكم راجل تصفى فيكم بعد فترة قصيرة تنسوه bro، تك تك تنسيه السيد هذاك. اي بابا روحك قدر في الشارع النت مرات يسكروه وتفرج جثث الضحايا، واضح ان القصة مطولة، كلها زرطة مغولة وما عادش ترخي فلولة، كان ما تعرفهاش تعال خش فيها ودير جولة، دولة تدور في الارهاب والارهاب في الدولة، مليش دولة تدور في الارهاب والارهاب في الدولة bro. ميليشيات ترخيك بعدها ميليشيات تطبق، خلني ماشي ومخليها معاش في شي يشدك، خير اللي ماشي ومخلاها، ما عاد فم شي يشدك bro. حتى على اللي نعيش فيه مانيش غاش نهبك، تسمع كل الاخبار اللي تهدك، اللي في الراس ما عادش يسدك. كلها بدات جايز البايظ في حرب الموت فيها جايز، واللي كان يدور كعاب اليوم يسوق في روز رايس. أوه، اللي كان يدور كعابي اليوم يسوق في روس رويس bro. sinon تكنيكات يعني ترارارارا ترارارارا bro. ما عادش في شي يشدك، تلميحات على اللي نعيش فيه مانيش غاش نهبك، تسمع كل الاخبار اللي تهدك، اللي في الراس ما عادش يسدك. كلها بدات جايز البايظ في حرب الموت فيها جايز، واللي كان يدور كعاب اليوم يسوق في روز رايس. ميردو ما تفاها الرايس، ما فيش mute make some noise، شارك تموت ماكش فايز، كيف بادي نقول خيرك حايز. أوه، ملا تكنيكات يا bro. يرجع bro، رجع bro. ولا موزيكا صاحبي، ولا موزيكا bro. شيدين كلها تشيل وكلها بدت تتباصي، والكورة في رجلي انت شد راسك كيف مباصي. نص الدولة تعبي في جيوبها انا نعبي في راسي، اللي في راسي هلبة معاني حادة وكلام قاسي. خليت ولا طرش يسمعكم وتكلم حتى البكوش فوتهم. خليت ولا ترش يسمعكم وتكلم حتى البكوش bro. طرش ما سمعوش نفوتوا لكن ما ننسوش، ولاد الفريق قالوا يفروا لكن طلعوا ما يفروش. خلتوا الولاد بيفروا من كتر ما زرتوا الروج. ما تعلم الشقرة نص جيلة تعلم من الحقرة، اللي مش قد سكيرة مع الزير ما يديرش سكرة. موضوعك فاشل خوي مش نفس النعتة سكرة، هذا يلي صاير في ليبيا ان شاء الله فهمتوا الفكرة. والوقت هذا يلي يصير في ليبيا ان شاء الله فهمتوا الفكره. وصل ال message bro، وصل bro ال message. فوت ويفرق بين الخوت، تحيا ناس وناس تموت بناب ونحركهم بخيوط. تتبكشوا لما نفوت لما نغني تديروا mute، من بيشد من بيشوط من اللي يحرك في الخيوط. رغد المهدي رد رواد رواد تابو مستحيل يصب track يا ولاد، قاعد على نفس النهج لا بكساد لا بعناد. راجل زي ما مات وعشقي لاهلي للممات، احضر نصبح زي ما نبات. عشقي لاهلي للممات، كيف ما نصبح كيف ما نبات. دور وفيها titre، وفيها titre كلام قاسي ومعاني حادة bro، كلام قاسي ومعاني حادة bro. بالرسمي سمعنا برشا موزيكا فيك فيك في عندي مهدي bro bro bro. فرحان انا صاحبي، فرحان برشا على ال titre هذا اللي سمعته صاحبي. بالرسمي فرحان على الاخر باللي سمعت موزيكا bro تطير على الاخر والله. sinon تحياتنا MD مهدي، الحمد لله على الخلاص وحلك bro. نعاود لك مره اخرى، كثرنا bro من البرودويات، كثرنا bro من البرودويات، خاطر برجولية تسمع في موزيكا كاسحه على الاخر. sinon الولاد ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction. مازلت كيف فقت من النوم قلت باب برا نمشي رياكتي bro على MD مهدي، خاطر ما نجمش نصبر. قبل في réaction جديده ان شاء الله. نحبكم برشا شباب، bye bye.